بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أخوة الطلبة والطالبات، اليوم كيف ما جرت العادة قررت باش نشرح لكم واحد الفيديو اللي كيتضمن البروسيسيس اللي كندوزو منها باش نوصلوا للريزلتا اناليتيك، اللي كتبدا بالكود اشا، كندوزو الكود برودكسيون، من بعد الكود روفيان، من بعد الريزلتا اناليتيك. نبداو على بركة الله. الكود اشا كيف ما كنعرفوا بلي الكود اشا هو الاشا ديال الماتيير بليس لي فري دابروفيزيونمون. لي زاشا كيكونوا عندنا في لي دوني، لي فري دابروفيزيونمون غنمشيو ريفيريو للطابلو دو شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. هذاك الطابلو دو شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك هو اللي غنهزو منو لي دوني. كنحطو لي دوني هنا الكونتيتي بري انيتير، وهنا لي زاشا اللي عندنا. من بعد كنضربو الكونتيتي فوا لو بري انيتير كيعطينا المونط. من بعد الفري دابروفيزيونمون تا هو كنشدو الكونتيتي فوا البري انيتير كيعطينا واحد المونطون، كنجمعوهم مع بعضياتهم هو اللي كيعطينا المونطون جلوبال. اللي هنايا في الكونتيتي ما كنجمعوش، كنشدو الكونتيتي ديال لاشا كنحطوها هنا. من بعد كنشدو هذه كنقسموها على هذه اللي كتعطينا البري انيتير، وحنا سالينا كو داشا. من بعد كندوزو لانفونتير دو ستوك. لانفونتير دو ستوك على حساب هنا راه ماشي بالضروره يكون عندنا غير طابلو واحد ديال كود داشا، انما يقدر يكون عندنا جوج حتى ثلاثه على حساب شحال عندنا من ماتيير. دابا انا درت غير كجينيرال، درت فيه غير طابلو واحد. المهم راه كيمشيو بنفس ليطاب بلا ما نضيعو فيهم الوقت. لانفونتير دو ستوك ديال الماتيير كونسومي، طابلو كيكون بحال هكا: اليمون كونتيتي بري انيتير مونطون، الجهه الاخرى حتى هي اليمون كونتيتي بري انيتير مونطون. من بعد هنا كنديرو ستوك انيسيال اونطري، هنا كدير المقلوب ديالو، هنا كانت الاونطري لتحت، العكس ديالها سورتي ستوك فينال. هنا في ستوك انيسيال كيكون عندنا في لي دوني il suffit juste de référer au l'épreuve ديال l'examen ونهزو منو لي دوني ونحطوهم هنا. لي زونطري هما هاد الكوداشا، كنهزو هاد الكوداشا كندير لي كوبيي كولي ونحطوه هنايا. بالنسبه هنايا قلنا نشدوهم، غادي نضربو الكونتيتي فري انيتير تعطينا مونطون، كونتيتي فري انيتير غتعطينا عاوتاني المونطون. غنشدو غنديرو السوماسيون هنايا غتعطينا واحد المونطون. هنا في الكونتيتي غنجمعوهم ماشي بحال ليكو قلنا ما كنجمعوش. هنا في لانفونتير دو ستوك كنجمع. من بعد نشدو هادي نقسموها على الكونتيتي غتعطينا واحد بري انيتير. هنا بور فو نو بيردي با غتشدو هادي كامله هاد لا لين وغتشدوها وتحطوها هنايا، فهمت؟ باش نغياليزيو واحد ليكيليبر ما بين هاد البارتي وهاد البارتي. وهاد الكو البري انيتير ولا الكو انيتير غتشدو غادي تبقى غادي بيه طلعو حتى للفوق باش تخدم بيه لي سورتي وحتى ستوك فينال. هنايا عندنا في ستوك فينال كيكون في لي دوني. باغ كونطخ لي سورتي يقدروا يكونوا عاطينهم لك دوني، يقدروا ما يكونوش عاطينهم لك. انت باش تحيد الشك كتسبق في لي دوني، كتمشي لي دوني نيشان، هما لي سورتي ما تلقاهمش مكتوبه سورتي، انما غتلقى لي كونسوماسيون. سورتي هي لي كونسوماسيون غير في لو كود داشا، اما في كود برودكسيون لي سورتي هما لي فونت. غتمشي لي دوني تشوف عندك شي كونسوماسيون، كانت عندك كونسوماسيون تبارك الله، ما كانتش عندك غتشد هاد التوتال نقص منو ستوك فينال غيعطيك هاد المونطون على حساب البرانسيپ ديال سورتي بلس ستوك فينال كتساوي التوتال. حنا غادي نديرو بالعكس، هادي مو هادي تعطينا هادي، غتضربهم في الكو يعطيك مونطون، ضرب ستوك فينال في الكو يعطيك مونطون. في واحد الحاله اللي تقدر تلقى هاد لي كونسوماسيون لقيتيهم وجزتيهم على ستوك فينال، بغيتي تاكد واش خرج التوتال ما غيخرجش لك التوتال، تقدر تلقى واحد الفرق. هذاك الفرق كيتسمى ديفيرونس دانكوربوراسيون. ناخذ مثال بحال عندك هنا في التوتال 2000، وهنا عندك في الكونسوماسيون لقيتي 1500، وهنا في ستوك فينال لقيتي في لي دوني غير 400، وجيتي تحسب لقيتي هنا 1900 وهنا 2000، دونك عندك واحد ديفيرونس ديال 100. هذيك الديفيرونس ماشي غير غتحطها وهاد الكوينيتير تعاود تحطوا ليها وتضربوا فيها ويعطيك المونطون، وتزيدوا على هادشي اللي خرج لك في سورتي وستوك فينال باش يعطيك هاد لاصوم اللي كاينه هنا. الا ما لقيتيش ليغاليتي قلنا كتشد هذاك الفرق اللي لقيتي وتحطو هنا ولا هنا على حساب فين لقيتي الفرق، ودير حداه ديفيرونس دانكوربوراسيون. كوم راك فهمتي. من بعد غنمشيو للكود برودكسيون. الكود برودكسيون كيكونوا فيه تا هو طابلو، فهمتي؟ راه نفس الهيكل. كتبقى الكونتيتي بري انيتير لو مونطون. هنا غير في الكود برودكسيون انا درت كاع اللي تقدروا تطيحوا فيهم: l'encore initial, déchets vendus, déchets avec des frais, l'encore final. ما راه ما يمكنش تلقى طيح في هاد الكالي في هادشي كامل.
اول حاجه قلنا كنبداو بلونكور انيسيال، كتحط المونطون ديالو كدير لي بلس، من بعد كدير لي كونسوماسيون. لي كونسوماسيون هما لي سورتي اللي عندنا هنا، كتشد هاد لا لين كامله تحطها هنا، من بعد كتشد لا مان دوفر ديريكت ديال هذيك لاتولي، كتلقاها في لي زيليمون اللي عند لي دوني اللي عندك في لي بروف، كتحطهم هنايا. من بعد كتمشي لي شارج انديريكت، تقدر تكون هي لا مان دوفر انديريكت، تقدر تكون حاجه اخرى على حساب لي سميتها لاتولي اللي عندك شنو كدير في لي شارج انديريكت. كتمشي هادي الشارج انديريكت بالجبدهم غترجع للطابلو لي شارج د لا كونطابيليتي اناليتيك، غتحط لي دوني هنا. من بعد غتمشي ليطاب الاخرى اللي غتلقى فيها لي ديشي. لي ديشي كاينين جوج انواع، ديشي فوندي و ديشي اللي كينتجو لينا دي فري. لي ديشي فوندي خصنا نقصوهم، علاش؟ خصنا نحيدوهم من ليكو الكود برودكسيون. علاش؟ حيت هذوك لي ديشي اللي عندنا غادي يتباعوا، دونك ما غاديش يتقاموا ما يقيموش علينا شي مصاريف، دونك خصنا نحيدوهم من الكود برودكسيون، خصنا نديديوهم. اما باغ كونطخ لي ديشي اللي كيخلقوا لينا كيجينيريو لينا دي فري خصنا نزيدوهم على الكود برودكسيون. بحال شاط لينا لي ديشي ديال واحد الرولو ديال شي بلاستيك، وهداك البلاستيك فهمتي كيضر بالهواء ولا شي لعيبه، هذا خصنا نديرو نحرقوه ولا شي لعيبه، ولا بغينا نحرقوه غادي يكلف لينا مصاريف، دونك هذاك الديشي خصو يتزاد على ليكو، كنحطوه هنايا على حساب راه لي دوني غايقول لك واش الديشي كينتجو دي فخي ولا لا. الا كانوا كينتجو دي فخي قلنا غنديرو بليس. من بعد اونكور فينال ديما كتكون معاه موا، اونكور انيسيال بليس اونكور فينال موا. من بعد كتشد لاصوم ديال هادو كتحطها هنا. باغ كونطخ هنا قلنا ديما في ليكو ما كنحطوش لاصوم في هاد البارتي ديال كونتيتي، كتمشي لا كونتيتي برودويت على حساب في كود برودكسيون غنشدو لا كونتيتي برودويت، باغ كونطخ في الكود اشا غنشدو الكونتيتي اشتي. ما علينا وكنطبقوا نفس البروسيدور، لاصوم ديال لي مونطون سيغ لا كونتيتي اللي غتعطينا بري يونيتير، وحنا سالينا من كود برودكسيون. ندوزو لانفونتير بيرمانون دي ستوك ديال الكود برودكسيون. عندنا نفس لا ستركتور ديال الطابلو، élément quantité pré-unitaire montant élément quantité pré-unitaire montant. عندنا ستوك انيسيال اونطري، قلنا هنا المقلوب كونتر بارتي مقلوبه هي سورتي ستوك فينال. لي مونطون غادي نشدو ستوك انيسيال قلنا ديما كيكون في لي دوني لي زونطري. اشنو غادي نديرو؟ غنشدو الكود برودكسيون، هذيك لا لين الاخرى اللي خرجت لينا هذه غنشدوها غنديرو لها كوبيي كولي ونحطوها هنايا. من بعد غنديرو السوماسيون المجموع ديال هادو هنا، المجموع غتشد هادي ونقسموها على هادي وتعطينا بخي يونيتير. من بعد قلنا غادي نشدو هادي نيشان نعاودو نحطوه هنا باش ما نتلفوش، ونيشان هاد البخي يونيتير غتبقى طالع بيه حتى لهنا، حيت غتخدم بيه غيتابليك على لي سورتي وستوك فينال. من بعد قلنا ستوك فينال كيكون في لي دوني، ستوك انيسيال والفينال بجوجهم كيكونوا في لي دوني، وبالنسبه لي زونطري كنجبدوهم قلنا في الكود برودكسيون. لي سورتي عندنا كاخر ماشي بحال لي سورتي ديال الكود برودكسيون. سورتي ديال الكود برودكسيون كيكونوا على شكل كونسوماسيون، اما لي سورتي دكو لا بليتوز لي سورتي ديال الكود اشا كيكونوا على شكل كونسوماسيون. لي سورتي ديال الكود برودكسيون كيكونوا على شكل فونت. لي فونت غتمشي تقلب في لي دوني واش عندك لي فونت، الا كانوا عندك لي فونت غتحط لي كونتيتي ديالهم ماشي مع البري يونيتير. البري يونيتير كيبقى هذا كيتابليكي عليهم هذا. من بعد كتشوف واش عندك هنايا خرجاتك ليغاليتي، لاصوم ديال هادو هي هادي خرجاتك تبارك الله. ما خرجاتش قلنا غنديرو ديفيرونس دانكوربوراسيون. في هاد الحاله في هاد في لوطر كوتي حتى هي غتابليكينا في البلان. من بعد غادي نمشيو للكود روفيان. الكود روفيان ولكن ماشي الكود روفيان ديال كاع لي برودوي اللي عندك صوف لي برودوي فوندي. كنمشيو قلنا نفس ستركتور ديال الطابلو، élément quantité prix unitaire montant. هنايا كنشدو كود برودكسيون. بغينا الكود برودكسيون اش غنديرو؟ غير قالوا لك غير دي برودوي فوندي، دونك غتشد هاد السيلول كامله ديال لي سورتي حيت هما اللي خرجوا هما اللي تباعوا، وغتعاود تحطها هنا. لي فري دو ديستريبيسيون غادي تريفيري للطابلو ديال الشارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك، وغادي تحطهم هنايا.
من بعد غدير هنا لا سوماسيون. من بعد هنا قلنا في ليكو ما كنديروش سوماسيون في لا بارتي ديال الكونتيتي، غتشد الكونتيتي فوندي تحطها هنا. من بعد تشد هادي ديفيزي على هادي يعطيك لو بري يونيتير. لو كود روفيان ما كيكونش عنده لانفونتير دو ستوك، لانفونتير بيرمانون هو والريزلتا اناليتيك. لانفونتير بيرمانون كيكون غير عند لو كود داشا و الكود دو برودكسيون. لو ريزلتا اناليتيك دي برودوي فوندي حتى هو ستركتور نفسها ديال الطابلو. هنا اش غنديرو لو بري دي بري دو فونت، لو كونتيتي بري يونيتير لو مونطون، وهنا لو كود روفيان. غير هو ما غاديش نديرو بليس في هاد الحاله. حنا بغينا نديجاجيو الريزلتا، اش غنديرو الثمن باش بعنا كتنقص منه المصاريف باش تقام على هذاك البرودوي، باش ديجاجي هذاك لا مارج بينيفيسيير، الهامش ديال الربح اللي استخلصتي نتايا. هنا لو بري دو فونت كتمشي لي دوني اللي عندك في لي بروف ولا في ليكزامان، كتشوف شحال بعتي البرودوي وشحال الكونتيتي كتحطهم هنايا. لو كود روفيان كتشد هنايا هاد لا زون كامله كتكوبيها وكتكولها هنا. من بعد كدير موان دو، هاد المره كدير الموان ماشي بليس، كيعطيك واحد المونطون هنايا. بري يونيتير ما كديرش هذيك القضيه ديال هادي سيغ هادي، كدير لو موان موان دو كتعطيك واحد لو شيفر. وهنايا ما كديرش موان، كدير غير لي كونتيتي فوندي، كتمشي شحال بعتي نتا من الكونتيتي وكتحطها هنايا. وحنا سالينا بروسيدور ديال الريزلتا اناليتيك. من بعد غادي يبقى لينا الفيفو والليفو والكميب ابري شاك اونطري والكميب على فان دي بيريود. ان شاء الله غادي نديروهم في الفيديو الجاي ان شاء الله. وكنتمنى يكون الفيديو كان في المتناول وتكونوا استفدتوا منه. والدراري والدريات اللي كيعرفوا شي دراري ناقصين في ماتيير ديال كونطابيليتي اناليتيك ولا عندهم ضعف فيها، ما يبخلوش عليهم يمونسيونيهم في الفيديو. وكنتمنى الفيديو يكون من الاعجاب ديالكم، ونخليكم على بركه الله. الى اللقاء.